مقصود بس لسه ما يعرف وين أمريلا؟ أمبريلا يلا أمريلا Dari mana lagi? طيب يلا حتى الحارس هدينا واحدة أنا لما انطلقت في حقتي كانت ما أعطت فيها مسكنتها Ada anu nih. ها؟ طلع خشن نقط له الحين لنا يا نروح بيت مدام فاطمة يلا هي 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 يلا يلا وين أمريلا؟ أمبريلا وين؟ وين أمريلا؟ يلا شواتة ايوه استنى هذه في قسم مكان مليان؟ كده مو مرة مليان بس بيت مدام فاطمة يا نور طيب. عندنا كيسة خشم شيل خشم شيل قسم غسيل جدة ولا ما يبغى غسيل لا خلاص خلي شغل مسجل ولا ما يقول بعدين ينقبون بعدين يطقطق لا بلاش خلاص. بلاش بعدين هو يصفق ما في نور مين جيب أمس؟ طلال مين جيب أمس؟ ماما ماما نورة؟ ماما نورة هم؟ مين جاب طلال مين جاب طلال؟ اسلم يلا مدام فاطمة Baik. بعدين خيام فكر وبعدين لما الخيام هو لسه لوين؟ لا بلاش خياط جنبه مرة واحدة أنا أروح لحالي بدي هي تقولي بس ماما هروح لحالي مدام حيرة ايوه لا عايزين ماما لازم ادي مملوحة عشان مملوحة اسوي هذه لا أبغى هذا بلوزة يفك بلوزة يركبها بنركب على طول كده عرفت إيه يسوي طريقة خلاص أحسن لا مدام فاطمة بين يبغى ما أب جاب الونيت ايه صلح خلاص ها ايوه Bagi Hang Odi. Baik. ها باقي حق ودي لا شوفي هذه مو كويس وش هذه حق اي سباية كده سوي حق هذه مسة؟ حق مسا ايه شوفي ما يجي كله طيب نروبي الأونيد هذه اللي روبت مدام فاطمة جيب هذه كان جاي
وما انام الحين عاد عشان على ام بدري. هلا يلا احنا عند الباب. خلي لا تطلعين انت، خلي حد. خلاص الحين رماديه كويسه، الكحليه نرجعها والبيج اجيب اصغر منها. خلاص كذا يلا لقيت. لا البنطلونات ترى كلها كذا كلها، بس تدري وش تسوين؟ ارفطيها. يقصها بس بصراحه انا قسته مره على اللبس. لو ما عندك ثار والله شريت، بس انا مليانه. يلا جتك زلفة. يلا يا نور انزل خذ الكيس من مدام فاطمه. اني لسه كيس. انا فكر هذه. لا عشان في كيس ماما فكر. الجرس الجرس ابوهم نايم. خلاص دق الجرس. يا مويه جلالي مويه. ما شفناك امس رحت مع ماما. ما يبغى مويه؟ اوكي نوم نوم شويه عشان نخلي رهينه تحط غدا فوق نغديه. خلي الكيس قدام عشان انا بروح معه وانت تغدين طلاله. بروح اغير وارجع. يلا بيت. ستة وش يد الآن؟ وش يد؟ بس تاني. بس تاني. بس يد جدة فش يد جدة. ما شاء الله. ايه رفتلال. فش يد ده مرة تاني. فش جدة. فش يد جدة يد تعال ماما. فش تعال فش يد تعال. بص يا طلعت بص يا جدة حق جدة يلا فش حق جدة يلا. قلبي انا قلبي مرة تاني يا جدة يلا يا ليت من خمه، بس ما نبغى نشيله من الكرسي. خلاص شفت تعود. اوه سيارة كتير. مطر رين بس نورة تعرف اغنية حق مطر بس ما نعرف. ها مطر قول مدام نورة رين. قول ماما مطر. مثلا ماما عربي مدام نورة انجليزي. رين أنا ينزل مع طلال ماما على طول صح؟ ها؟ ماما أنا ينزل مع طلال ماما أروح مع نور. لا ما يفتح المحل الساعة 2. بعدين ساعة كم؟ ساعة واحدة باقي ساعة. ممكن نروح بعد العصر. كثير.
خسيم خسيم خسيم. الو خسيم خسيم خسيم. هلا اشغل الناس بالبناطيل. تذكرت نورة بنتي قصرت بدلها اللي زي حقتي من فوق من الكمر، يعني قصة من فوق ويرجع يخيطه بالكمر اذا مضايق سطوله. اي والكم اليد صفطيت 3 صفطات خلاص موديله حلو. ايوه خلاص يلا يا هلا مع السلامة. اشغل الناس مع السلامة. طلع له بن هلال. ويلي طلع له بن هلال. تنمنا شوية. يلا نم بعد المطر. وشو؟ ده 1 2 3 4 5 1 2 3. سكر. سكر ليش شكر؟ ما يبغى يسمع كلام. الحين غدا جوعان. خلاص روحي غرفتك. لا كلي اجلس. هذا قرب من الظهر حتى غدا طلع. 1 2 شو تسوي مدرسة دلال شو تسوي مدرسة؟ دلال انت وش دلال؟ ماما هدي اللي امس اللي يقول ماما حطي هدي بيت جيران كذا تسوق. وشو هدي اللي امس في دقي ماما دول ماما صح؟ هل الحين زقالة ما في خلاص. لا يقول ماما حطي هدي تسوق جيران كذا دي جينجا. ايه هدي وشو الاكل. ما في يقول. أنا أنا ما في معلومة دي أكل بس النور سؤال جنجا. إيه سؤال جنجا في لا أقرب يقول ماما. ما في. يقول ما يفتح سواق. ما إيه عشان كده أقول. انا اقول رجال كل انت مو جنجا. أحسن. فهمتي؟ فهمتي؟ إيه فهم شو يسوي يعني؟ يخرج وما يبغى ينتظر. فقلت له خذ انت خلاص صدقه. فهمتي؟ إيه مو جنجا. هو راح دق باب جنجا ما في جنجا. ما في جنجا. قلت له خلاص خذ. فهمتي؟ إيه فهم أنا. النور سؤال في أقرب ماما. ايه أنا ما في معلومة عشان أنا رو كارفور قول. ممكن رحنا. خلاص نام ندور شوية عند البيت.
افتح الباب يا ماما برا. افتح المظلة. زلفة تعالي الظلام، افتح المظلة، اترك الشنطة النور. نور افتح الباب يلا بسرعة.